لاباس عليكم؟ دايرين مع الصحه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وسمحوا لي على التعطيله، يعني دائما كنعطيكم الاعذار، سمحوا لي بزاف. عندي واحد روينه في الدار، داكشي علاش مازال ان شاء الله نشارك معكم روتينات غير خفاف هكا، ما يكونوش طوال بزاف. واليوم جبت لكم واحد الوصفه ديال الكيكه كتجي زوينه. بالنسبه هنايا للمقادير، عندي 6 البيضات، عندي ربعه ديال الكاوكاو محمره، عندي كاس ديال الزيت ديال العنبه ما عامرش، عندي هنايا 2 معالق ديال الفورص، عندي كاس ديال السنيده ديال العنبه عامر، وعندي 2 خمارات حمرين. دابا غادي ناخذ كاوكاو نطحنو مزيان هو كاوكاو ونرجع معكم. البنات، ها هو كاوكاو بعد ما طحنته مزيان مع داك الدقيق فورس، كنغربلو ما والو، غير كطحنوه مزيان. وهنا عندي دابا البيض، ندير شويه ملحه، ندير السنيده كاس، صافي. دابا انا غنديرها في الفران يكون بارد، طيب ونرجع معكم. وما تخليوهاش طيب شي تاخذ شي لون، لان راه ما فيهاش طحين بزاف. 2 معالق صافي. البنات، هاهي الكيكه بعد ما طابت كتجي على هذا الشكل. عندي هنا الشوكولاط تقريبا شي 5 دراهم، درت معاهم دانون ديال الشوكولاط، غادي نكبهم هنا.
البنات ها هي الكيكه كتجي على هذا الشكل، صراحه كتجي رائعه وخفيفه وزوق. نتوما كيبقى لكم الاختيار. كنشكر البنات بزاف اللي كيدعموني وكيتابوناو عندي، كنقول لهم شكرا بزاف بزاف على خطيكم. البنات بغيت نشارك معكم واحد الوصفه كنديرها صراحه دائما في البرد، وبالخصوص دابا عندي نيت بنتي الكبيره ضاربها البرد وبغيت نديرها. كتبقى في الثلاجه. عندي هنايا شريحه راني بعد ما غسلتها وخليتها تسقطات. عندي الثومه صافي. دابا كنديروا لهذا، نحيدوا لهذا ماشي كلشي غديروا ليه بحال هكا، لان غادي تجي الثومه غادي تجي مجهده. بالنسبه اللي ما عندوش مشكل مع الثومه ما تاثرش عليه ولا طيح له الطونسي ولا شي حاجه، ممكن يبقى غادي بهذه الطريقه. ولكن اللي كتاثر عليه بالنسبه لي انا ما غاديش نديرها بزاف. غندير غير شي حاجه فيها الثومه وشي حاجه ما فيهاش الثومه. صافي دابا غنبقاو بهاد البنات. ها هي الشريحه والثومه بعد ما فورتهم مزيان طحنتهم ولا تمعسوهم، ديرهم في شي قريعه تكون معقمه مزيانه، تكبوا عليهم زيت الزيتون بحال هكا ضروري. قد ما بقات مغطيه ما عمرها تخسر. ودائما واخا منين تهزوا منها خليو الزيت من الفوق باش كتبقى مزيانه. ديروا بحال هكا باش يحاول يدخل الزيت مبقاش ناشفه لتحت. صافي تبقى بحال هكا مغطيه. وقت اللي تبغي تاخذوا منها في الليل كتجبدوا معلقه ولا جوج على حساب شحال بغيتو. كتجبدوها بكري يعني بلا ما تعاودوا تسخنوها، جبدوها باش تاخذ الدفا ديالها وتاكلوها وبالشفاء للجميع يا ربي.